بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جيتكم بهذا لا فيديو السنوات الخامسة. لقيت هذا العمل ومشكورة صاحبة هذا العمل، عجبني بزاف. قلت نبارطاجيه معكم لتعم الفائدة. الوغ عندي ديكريغ ان انيمال، يعني وصف حيوان. وصف سي لا ديسكريبسيون، لو فيرب سي ديكريغ ان انيمال، حيوان. صايي هنا انيمال كنت فيها بالاخضر، صافي دير جيكري لو نون دو لانيمال، نكتب اسم الحيوان، ما نخليش انيمال كيما راه. لا، ندير لو ليون، لا جيراف، لو فينيك، لو شوفال، لو شامو، دبر راسك. صايي وهذو هما الفراغات اللي تبدل. وهذا الفيد، هاد اللي راهم اون بلو، هادو اللي يبقاو نجمو نقولو ثابتين. صايي الوغ ايت ان انيمال دي بوين، il ou bien elle وحده فيهم الخير، في دون دي بوين، هنايا الفي الثاني، il ou bien elle نخير وحده فيهم، على ستادير الا خيرت il صاي نتمشى مع il، الا خيرت elle نتمشى مع elle، على حساب لانيمال، لا كان فيمينا ولا ماسكولان. الوغ في دون قلنا يعيش، سو نوري دو يتغذى على، سيت ان انيمال. هذه هنا كارنيفور، ايربيفور، اومنيفور، راه جات هنا، حنا مالفين نخدموها هنايا. صايي مع هذه راه تزادت هنا. ومن بعد عندي توجور نخير وحده في زوج، إل ولا ال، واش عنده، ونشوفوا الاشياء اللي تميزه. والتالي شوفوا هنايا هذه نسميها سي لا فراس سكور. كيفاش جيم سيت انيمال، هذه تجي كاع للحيوانات، صديق ممكن التلميذ يستغلها في الحيوانات الاخرى. صحيح دوك نفوتوا نشوفوا الامثله باش نوضحوا، مازال خاصه توضيح. نشوفوا هذه هنايا، ريغاردي هنا باغ اكزومبل، نبدو قبل في، هذه هي، شوفوا معايا مليح، عندنا il vit dans ولا elle vit dans على حساب لانيمال، خلاص. ونشوفوا ها هما حتى الرابعه، لو غران ديزير، الصحراء الكبيره، لا فوري، الغابه، ولا لا سافان. صحيح لا سافان قلنا هي جايه شاسعه تحتوي فيها لا فوري، بس عندها نفس الخصائص. لا فيرم، لو جاردان، هادو هما. دونك هادو بور لي زانيمو سوفاج، وهادو بور لي زانيمو دوميستيك. ونشوفوا il se nourrit de ولا elle se nourrit. صايي يتغذى على ولا تتغذى، يعني خير وحده على حساب الانيمال. عندي الاولى ديرب، العشب، دو فوان، تبن، دو بلانت اي دو فوي داربر، على النباتات واوراق الاشجار كما لا جيراف. صايي ولا دو فياند، على اللحم. خلاص. ودوك نرجعوا نشوفوا واش عنده. خلاص شفنا وين يعيش، واش يتغذى. دوك نشوفوا واش عنده، إلا وبيان الا وحده فيهم. صايي الو واش نشوفوا اللي راهم لي بروبوزيسيون اللي عندنا، إلا ولا الا دي بات فين، قوائم رقيقه كيما لا غازيل، دو غراند زوري، اذنان كبيرتان كيما باغ اكزومبل لو فينك، دي كورن، القرون، une bosse كيما لو dromadaire، ولا deux bosses كيما لو chameau d'Asie. une longue trompe كيما l'éléphant، نقولوا il a une longue trompe. une petite queue ولا une longue queue. ça y est, une petite queue comme par exemple la girafe عندها une petite queue. une longue queue كيما le lion, il a une longue queue. un museau، فنقولوا il a un museau ولا elle a un museau. وهنا يبدو لي برودكسيون اكريت، راه عندنا امثله كثيره. شوفوا معايا هنا عندي باغ اكزومبل لا غازيل، تشوفوا ملي كانت قبيله مكتوبه لانيمال، هنايا لانيمال بدلنا درنا لا غازيل، دونك عندي لا فيمين. نعاود نكتبها، لا غازيل ايت ان انيمال ماميفير سوفاج. بوان. elle vit dans le désert، تعيش في الصحراء. elle se nourrit d'herbe، c'est un animal herbivore. هنا ما نشرحوش معنى elle se nourrit d'herbe، تتغذى على الأعشاب. c'est un animal herbivore، عاشب. elle a 4 pattes، 2 cornes، une petite queue et un museau. la gazelle
est une bête fragile. دوك نشوفوا الامثله اللي قريت لكم هذا الاول، ونخلي لكم باش ما نطولش عليكم تشوفوا الامثله اللي كاينه. ما عليكم الا انكم تحبسوا لا فيديو عند المثال اللي تحوسوا انكم ديروا كيما كيفاه وتشوفوا. ها هي. alors c'est l'éléphant. هنا راه عندي l'éléphant masculin donc j'ai employé le substitut grammatical il. Ça y est, c'est un substitut grammatical. La troisième personne du singulier. Alors, c'est le chien. هنا عندنا domestique. Le chien est un animal domestique. كيما وصيتكم الحيوان اللي تحوسوا عليه تنجموا تحبسوا لا فيديو ديروا اون بوز وتشوفوا. Le cheval. La girafe. شوفوا راه مجموعه لاباس بها اللي ان شاء الله تفيدكم. Le chameau. Le lion. وهذه هي مجموعه لاباس بها لي برودكسيون اكريت. يعني فقط الملاحظه اللي نقدر نقولها هو انه التلميذ لازم يكون دائما عنده هذيك الحرص على انه يشوف